أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أفيضوا ثم أفيضوا ثم أفيضوا من حيث من حيث من حيث ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله واستغفروا الله واستغفروا الله ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله إن الله إن الله غفور رحيم غفور رحيم غفور رحيم إن الله غفور رحيم ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم.